قبل ما نبدي يمكن التقرير مع الحلقة اليومي. اليوم بدل الحلقة حلقتين. شكرا أبو هاشم، غيرنا الحلقة كانت بشكل سريع لكن يتدلل ماكو مشكلة. طيب، صارت واضحة وبعد ما تحتاج لمحاولات. بعد السيد الصدر يرد على دعوات الحوار ببيان ناري رفض به ورفض من خلاله المبادرات والحوارات على حساب مشروعه. طيب، قال لا فائدة ترتجى من الحوار معهم، والحوار معهم لم يجلب للبلد غير الدمار والإرهاب والتبعية برغم من تعهداتهم وتوقيعاتهم. بمعنى السيد قافل على الإطار بشكل يعني لا يمكن إيجاد شفرة هذا القفل. لم يكتفي السيد الصدر بهذا الموضوع، بل أجاب على من يتهمه بأنه يسعى نحو السلطة قائلا لا يوهمونكم بأن الثورة صراع على السلطة، ومن أراد السلطة لا يسحب 73 نائب. يستشهد بهذا الموضوع، في حين خارطة الطريق التي وضعها السيد الصدر لمرحلة ما بعد الثورة هي الدعوة إلى إجراء انتخابات مبكرة بعد حل البرلمان الحالي، وأن لا يكون للوجوه القديمة وجود من خلال عملية ديمقراطية انتخابية مبكرة بعد حل المجلس. وأضاف بأنه لم ولن يرضى بإراقة الدماء أبدا، والثورة هي للشعب حتى وإن بدأت صدرية، ولهذا وجه دعوة لكل العراقيين أن يساندوا الثورة ويستغلون وجود السيد الصدر. بالمقابل السيد العامري على الطرف المقابل هنا أكد ببيانه اليوم بأنه لا حل للأزمة الحالية إلا عبر تهدئة التشنجات وضبط النفس والجلوس على طاولة الحوار البناء الجاد والتمسك بمبادرة الكاظمي اللي دعا فيه إلى حوار وطني شامل. لكن بعد كلام السيد الصدر أعتقد انتهى زمن المبادرات والحوار هكذا تقرأ أو يقرأ المشهد، والأمور متجهة نحو مشروع السيد بالإزاحة، إزاحة الموجودين. عاد كيف حيتصرف الإطار الله أعلم.